درتي واحد الحصة رياضيه، cardio training، يعني جريتي، خدمتي القلب وخدمتي les muscles. شنو خصك تاكل؟ كتلف، كترجع، ما كتعرفش شنو خصك تاكل. شنو هي احسن ماكله باش دير récupération، باش الجسم ديالك يرجع الطاقة ديالو ويدير بناء عضلي ويرجع وي récupérer، يعني يكون استشفاء عضلي؟ جوج ديال المكونات مهمين. غنهضر لك على الكربوهيدرات، اللي بزاف ديال الناس كيعتقدوا انها ديما هي عندها علاقة غير بالغلظ، ولكن الكربوهيدرات هي اللي كتعطي الجليكوجين على مستوى العضله، وبالتالي فهو مهم جدا، كيعاود يعمر ليا الجليكوجين في العضله. النقطة الثانية اللي هي مهمة هي البروتينات، بروتينات حيوانية ولا نباتيه، مهم بروتينات ذات جوده عاليه. قبل هذا الشيء كامل، منين كتسالي la salle خصك تشرب الماء، والماء معدني جيد ذو جوده عالية اللي فيه الكتروليتات اللي غيعطيك المعادن المهمة اللي فقدتيهم في ال cardio. ثلاثة ديال الحقوق ديال الكربوهيدرات وحق ديال البروتينات. الكربوهيدرات بحال الروز، بحال البطاطا، بحال البطاطا الحلوه. والبروتينات غتاخذ اللحوم الحمراء، اللحوم البيضاء ولا القطنيات. 30 دقيقة حتى ساعة ورا l'entraînement تقدر تعاون ب un smoothie فيه بنانه، ياغورت يوناني اللي هو مصدر ديال البروتينات. تتخلط داكشي وكتشربو. ما ننساش واحد القضيه، نعاون شوية بالاوميغا 3، يعني الا كان شي حوت دهني، سردين ولا ال saumon ولا شي حاجه، مرة مرة ناخذوه. ونعس مزيان، 7 السوايع حتى 9 السوايع ديال النعاس مهمة بزاف. علاش؟ التعويض ديال الجليكوجين والاستشفاء العضلي تيكون ملي كتكون ناعس. partager لي هاد المعلومة مع صحابك ونوض تحرك واكي ربي.